الشخير له أسباب كتير. الأسباب الرئيسية بتاعت الشخير في النوم هي أمراض في الجهاز التنفسي العلوي، يعني في الحنجرة وفي الشعب الهوائية، ده الأساس، وفي الجيوب الأنفية. لكن مرضى القلب اللي عندهم هبوط في عضلة القلب، اللي ما بيعرفوش يناموا كويس، ما بيعرفوش يتنفسوا من مناخيرهم كويس، دول لو خدوا نفسهم من بقهم وهم نايمين يعمل صوت الشخير. يبقى هل في علاقة بين الشخير وهبوط عضلة القلب أو ضعف عضلة القلب؟ بس هي علاقة غير مباشرة. يعني هبوط عضلة القلب ما بيسببش الشخير، لكن بيضطر المريض إن ياخد نفسه من بقه، فلما ياخد نفسه من بقه مش من مناخيره يعمل صوت ويعمل شخير بالليل.